هزول في اللون نكمل لا بريزونطاسيون د لابليكاسيون تدرتيو هسا كذا ونهضر في لا سوفكارد ياكل لا ريستوراسيون. هادشي ديما الناس لا سوفكارد هادشي ديما الناس لا ريستوراسيون. لا سوفكارد ديما الناس ما كنتظران اشاك فوا غنخدم في لابليكاسيون ياكي غنتونريجيستري وياك نتا اشاك فوا لي دوني تروحو تاريون مكان نكون اذا شانا نخدم في لا سوفكارد لي دوني اتد ندم اتنكوبيي ذي غندنيض اشاك فوا تنسكوبيي غندنيض اذا ما تنسكوبيي كان تدو لا دات ميميت نكوبي اكن يوم سي جامي اسكا ما الا نخدم لات لي دوني نستكشم لي دوني تصل لي دوني خسرت نخدم من مانيبيلاسيون تمقرات خسار اني اذا باش هادو غيظهر ذفير يعرض غيظهر ذفير داشي امكن زمان انكساكو لي بروبليم هاكي ياك تخدم لابليكاسيون ياكي ما راه نروح لا ديرنيير سوفغارد ني نخدم دينا كنيك صحان نروح نخدم تيدنار ذي غلات تيكواي عندني كار الصباح عندنا في الديسك دوري يرغى ماشي ديما الناس ميكرو يحرق يخسر تلا نورمالمون يقرا لي دوني كاع نروح باش كنا تروحو ترى ياق ومينيموم افريد دي سمانه نخدم لي سوفغارد فلاش ديسك ديني يعني ما كنستقارن سي دي بريكوسيون دو سيكوريتي نا اكني اون تبردي على سورتو لي دوني فوالا اني اذا نخدم كون شتا ديجا تزواره لا سوفغارد تي دي لونغلي هكا ادمينستراسيون الا سوفغاردي الا ريستوري باش هاد سوفغاردي سيفي كليكي هكاكا كيف الدوسيي اذا راه سوفغاردي الدوسيي ياكي امي كرا ميديش ذواكي خاطر دي بارامتر هكا هذا سوفغاردي ريستوراسيون هذا ذاك ما يكن بار ديفو نتا يخدم لا سوفغارد كونو الدوسيي كني قارنا السوفغارد مي صارست نزمات نموديفيو كاد نروح هذا كنكليكي فلاس سنيني باغ اكزومبل ابارتير نتورا تروحو دار ذاكيا هذه هنا خدم هذا سي يوزر لو نوفو ذي هنا نخدم لا سوفغارد ويسي ذاك نخدم باغ اكزومبل مزوار نخدم هذاك الدوسيي ياكي لو دوزيام دوزيامينا نزبط نبروغرامي بور ان فلاش ديسك باغ اكزومبل نبروغرامي بور ان فلاش ديسك اذا كانت نساو فلاش ديسك ني نسكشمو كل لي دوني غير داخل كوم ويجا فلاش ديسك سوبوزون ذواكي اثناء النوفو دوسيي ياكي اوكي اونريجستري كنا نروح ثورة ذاكي سوفغاردي مثلا سي يوزر لو نوفو كاخ مع كاكي مقيفة ذكر ذاكي في دكويا كاسخ مع كا اونريجستري سوفغاردي نشري يخدم ثورة كال سيستم هذا روح وهي لا سوفغارد est effectuée avec succès fait-il elle est effectuée avec succès ça fait quoi هكا هكاكي نروح هكاكي اسخم هكاكي هاتا اوتيك لو نوفو صغير نورمالمون هكاكي فوالا لا سوفغارد تصطفت الكاتكات يتوياك من كونين نبغى 31 طروا عندي لو نوفو ذاكيا فشي بارتي تاي موديفي لو هاتا لو 11 9 2018 à 1h32 du matin يعني باش تزرم اكزاكتومون فاش حي الساعة يتخدم مقيثورا دا يتيكوبي فوالا 3 ساعة 15 ميغا 15 ميغا ياكي نزمارا برين
غادي نروح باغ اكزومبل هي قصد نريستوري نروح هكذا انكليكي داك هكا يفكا عاد مكان يعني دارت سيد ناف بس نخدم هكا كي كان هذا غادي يفكاك لي فيشيني اش نخدم اوبليجي نتريي بار دات بار تايب باردون موديفي لو لكن هذا غادي يفك هذا لا 11 database تيري دو 8 11 après 2 تيري 8 09 تيري 8 2018 ainsi de suite après غادي يفكي هاد لا دات لي سوفي نكليك هذاك في اوفرير restaurer décliner la restauration elle est effectuée avec succès voilà هكا نخدم لا رياليتي لا sauvegarde ياك لا restauration يعني قتويم à chaque fois ما نروح نسنس لابليكاسيون يتسكاد واقف فيرمي او تدرتيو واقف انيولي ما نسيدو غايا كورد فيه واقف فيرمي تفيرمي على لابليكاسيون يجي ذا سوفغاردي يكون عندنا اذكي تاع لابليكاسيون صافي حاجه كويهان نخدم ذا شوت سي sauvegarder qui était hachimé parce que tu as ماكن 1h32 ثورة حسبها 1h34 هكاكي كيسكيل فيه ولا باك اب كريي ثورة يكون نوايا لابليكاسيون نو سي با لا بين يكون نخدم كان هكا ديجا نوغاي لو نوفو ني هاد 9 32 نا مثلا ذاكي دي سوفغارد هادشي المقير سوفغارد مذاكي تخدم دار نورمالمون ما يخميد باكاب كريي مع ناس باكاب كريي نورمالمون ياش يس هنا 2018 هرجس نخدم هكا فوالا 11 09 2018 à 1h34 58 فوالا تاكي ثاني خميد الباك اب كاشي مي ذاكي تدي كوبي ماشي عندك نظن باسكو مي دي شارجي ودي باراك لابليكاسيون الا سوفغاردي لو ليان ياكي ما تشد لو ليان ني جديد ديك سوفغاردي باقي هذا هاشيمي يدي روح هذا مي لا بروشين فوا يكون نخدم غنروح تنسنس يكون تنشاي ثورة ذي غتنسنس غتيد ناف يخدم هاد لا سوفغارد النظام تتويم نقيف يكون تنسنس ثورة هذا يكون نوايا كيا نيجي باك اب كريي فوالا يكون كلينيكي 36 هكاكي هذا يقويتي ثورة هادي غاية تجي تسوي توجور هذا 1h36 فوالا نوقد وين الماكن وكذا جديد فوالا ثورة كاكي لا لوجيك أيني أنا لا سوفغارد لا ريستوراسيون نقضى غير ثقالينس تنمرثنو